هل عمرك سألت نفسك ليه موتور البيت بتاعك بيسخن فجأة وبعدين بيبطل شغل؟ أنا عارف الإحساس ده كويس، بتكون بتستخدم ترمبة المية أو المروحة بتاعتك وبعد دقايق بوم، الجهاز بيبطل أو حتى بيسخن لدرجة إنك مقدرش تلمسه. خلينا نتكلم بصراحة عن اللي بيحصل بالظبط، لأن معظم الناس بتخمن بس، لكن النهاردة أنا هأديك الإجابات الحقيقية اللي محدش بيتكلم عنها. أولاً، المشكلة بتبان إزاي؟ بتشغل الموتور، بيشتغل كويس لدقيقتين، وبعدين بيبطل فجأة، أو ممكن تيجي تبص عليه بعد شوية وتلاقيه سخن لدرجة إنك مش طايقه. أحياناً بيشتغل ويبطل لوحده. لو ده اللي بيحصل معاك، خليك مكمل سماع، هتعرف إيه اللي بيحصل بالظبط. طيب، إيه اللي بيسبب المشكلة دي كلها؟ خلينا نفصصها. رقم 1، الكهرباء مش ثابتة. لو الفولت بتاعك قليل قوي أو عالي قوي، الموتور بيشتغل بجهد زيادة، بيسخن أكتر، وفي الآخر بيبطل عشان يحمي نفسه. رقم 2، الريلي أو مفتاح الأوفرلود ممكن يكون بايظ. الجهاز الصغير ده معمول عشان يقطع الكهرباء لو الدنيا سخنت زيادة، بس لو مش شغال صح، الموتور بيفضل يفصل ويشتغل. رقم 3، السلوك رفيعة أو قديمة. لو السلوك ضعيفة وما تستحملش قوة الموتور بتاعك، بتسخن، وده معناه مقاومة أكتر، وبوم، الموتور بيسخن وبيقف. ورابع حاجة، مروحة التبريد. لو بايظة أو معلقة، انسى التبريد. الموتور بتاعك حرفياً بيستوي من جوه. تمام؟ إيه بقى الحل البسيط؟ ابدأ باستخدام مثبت جهد لو الكهرباء عندك مش ثابتة. جرب تغير الريلي أو مفتاح الأوفرلود لو شاكك إنها المشكلة. حدث السلوك بتاعتك لسلوك نحاس جودتها كويسة وبسمك مناسب، يعني 4 ملي أو 6 ملي على حسب قوة الموتور بتاعك. ولو المروحة بتاعتك بايظة، غيرها فوراً. لو جربت كل ده والموتور لسه بيسخن، يبقى لازم تفحص الموتور نفسه. ممكن يكون فيه قفلة أو عزل بايظ من جوه، وده محتاج متخصص يصلحه أو يعيد لفة. افتكر، كل مشكلة ليها سبب، وكل سبب ليه حل. ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان ما يفوتكش أي فيديو جديد ليا. شكرا للمشاهدة، أنا مهندسكم وهشوفكم في الفيديو اللي جاي.